Alors on se retrouve avec une nouvelle vidéo cette fois-ci et comme toujours donc ça va être un vlog. Donc j'ai posté donc il y a une fille qui m'a dit Leïla, si tu peux nous faire un vlog comme ça tu fous les endroits les trucs les astuces les trucs shopping. Donc c'est ce que je fais d'abord. Donc déjà il est 10h30 Gina Matlen. Donc le conseil que je vous donne c'est que la douane donc pour la douane essayez de jouer normalement كنكونوا à 7h du matin باش كنصبحوا عليهم مع 8 الصباح sauf que هاد النهار حنا ناعسين مشينا فطرنا اي تو دونك حنا معطلين لا فيل طويله ومقبيله وحنايا واقفين ومازالين بعاد شويه دونك une fois à l'intérieur je vous filme tout à toutes. Donc d'abord يلا خرجنا donc ça nous a pris ديوانا راني دايخه دونك هذه 12 خاص نسمعوا الهضره كلشي كيهضر بخا وحده الناس كدير لهم كيقول الناس تما طحنينه مونطري شوف سا سو با لا الناس دايره حنينه دائما فين كنمشيو ملي كنجيو دونك على الدخله على الدخله كنمشيو حنا سميتها مضربه حنا كنعيطوا لها مضربه ما عرفتش ماما يدور هكا ادوار مي سي كوا سي دي زونغار كبار دونك دايوغ من هنا عباد الله كيشريو داكشي تاع الكونتبوند اي تو دونك هنا فين كيتباع دونك دي زونغار كبار دونك حنا غاديين ان ماغازان دونك كيجيب داكشي بور بيبي دونك لي دي دو فواياج لي ناموسيه اي لي بوسي دونك كيجيب شيكو بيبي كونفور اي تو هو ماشي il n'est pas cher mais il n'est pas cher par rapport au Maghreb donc دابا لو بري ديالو par rapport à la Belgique c'est la même chose sauf que par rapport au Maghreb bien sûr c'est plus cher. Donc حنا دابا وصلنا لتما دونك je vais essayer de vous montrer de l'intérieur شنو كاين دونك من غير هادشي دونك لي فروماج ماشي فروماج المهم داكشي نتاع الشمال كتكون الشمال كامل حنا كنجيو ناخذوه من هنايا سي موان شير غتاخذوا من الفنادق ولا من المضيق ولا من تطوان بون هادشي هو اللي كنجيو هاد القنت هذا دونك جو في اسيي دو vous montrer ça. يلا خرجنا عاد دابا عاد اون في سا ماغازان سا اونغار دونك راه بحال هادو لي ماغازان هنايا كاملين مي فريمون يني با شير دونك خديت كومبلكس دونك خديت هذاك السيريال نتاع خديت شوكا بيك ا 17 درهم نسكويك ا 17 درهم و فيتنس جو كرو المهم تاع ريجيم ا 17 درهم المهم واعر دونك لي بري لا علاقه معايا حنا عندنا 3.50 4 اورو المهم مينيموم 3.50 وخديت واحد لي جو اما سي دي جو انديفيدويل ديك لي جو ا باز دو لي دونك 30 دونك كارطونه فيها 30 دونك 5 باك دو 6 45 درهم انا خلصت بالاورو 4 اورو انا قلت ماما غنعمر شنطه وغادي نديها معايا غنمشي ندير لها لي كورس ونبقى نديهم معايا تما. خرجنا عاد دابا عاد من سميتها مضربه واحد كاين كيعيطوا لها سميه واحده اخرى عليها جو سوي با سيغ دونك هذه 3 دونك دابا جينا سونتر فيل مي دونك اسكي باغي دونك هما عندهم بحال حنا عندنا دونك حنا بلجيكا عندهم لو 24 وفرنسا داكشي اسكي باغي دونك هنايا عندهم هما لافي ديالهم سي لو 6 دونك هنايا كاينين دي ماغازان قال يكونوا شادين بوتيت سونتر فيل شاد مي بون دونك كاين سونتر فيل كاين ايروسكي سونتر فيل دونك فيه دونك زايد على ايروسكي فيه زارا صافي هادشي ديالهم لي ماغازان ديالهم اي دونك ايروسكي دونك دابا حنا جايين نشوفوا دونك ديجا بعدا يفو سافوار كو لي ماغازان كيشدوا دو 2h ا 16h ديالهم دونك حنا عندنا 3 دونك سي اوكي بور نو عاد دابا عاد وحده قالت لي واش خاص ان فيزا وي خاص تكون عندك فيزا باش تجي لها سينو الا عندك شي واحد هنايا في تطوان خدام في شي عمل ولا شي حاجه دونك هو يدير لك ان ليسي باسي باش كتدخل سينو فيزا بيان سور الا ما عندكش لا غيدخلك دونك اون فوا عاوتانيكم الصوت غادي نوريكم.
ماشي هكا. دونك هنايا دائما اون ستاسيون في لا مارينا. دونك هي اللي كنلقاو فيها بلاصه فاسيلمون. وهي سا ريست ان بو شير. المهم لي باركينغ في لوروب كاملين ان بو شير. Il n'y a pas les soldes, mais en tout cas les prix ça reste très intéressant. Par exemple, le montant là est 130, en Belgique 160, 30 euros. عادي دابا ملي يكون مسولدي et ça va être mieux. au moins مستفين استفاده ديال السوق دونك ديك حاجه مور حاجه مور حاجه. يلا خرجت من زعما دونك في لي توني اللي وريتكم. دونك جي بري هذيك ان فيت مولات السروال الخضر والفوقاني ديك لو فيغ جون. دونك هو اللي خديت. لو كنت ناخذ لو بونطالون نور لو بونطالون الاخر المهم اللي ما عجبونيش جاوني واسعين. كنت ناخذ لي زوطخ بونطالون سوف كو ملي وصلت لاكاس قالوا لي 26 اورو الوغ كو لو فيغ اللي 16 اورو. وانا الا ما خديتوش ب 16 اورو ما غناخذوش. دونك ما ناخذش ان تروك اجي ايناس ما ناخذش ان تروك كي ني با سولدي الوغ كو لي سولد غيبداو ميركودي بزاف. حنا جينا اليوم لاندي ولي سولد سي ميركودي. دابا جيت للسفيره. دونك دايرين المهم هو اللي ماغازان اللي داير ربح. هذا سي لو دوزيام ماغازان وهذا سي ساتي حنا هنايا دي الشيا ولي هادو. دونك كيجيو بحال هكا. المهم لابسه واحد مبغيتوش تشوفوه مي بون كيجيو بحال هكا. دونك هذا جي شوازي مع لا توني اللي خديت قبيله. دونك جي اوبلي دو فو دير لي بري. لو بول خديتو ب 10 اورو اي لا لا والسروال السروال ب 16. وهذا دونك افيك لي موان 50%. allez donc avec les moins 50% ça reste à 3,95 € au lieu de 8 €. alors donc دابا كنقول دونك كاين مغازان هنايا هو كار ودابا ما بقاش حتى مغازان ديال بلان بيان سي اوتليت بلان بيان. مي جو كرو كو باقي اوتليت لان ما فيش شي حاجه زوينه. دونك ان فيت كاين دو مغازان. كاين واحد في ايروسكي سي ان سونتر كوميرسيال واحد هنايا في سونتر فيل. هذا كان دائما مكتوبه فيه اوتليت. دونك كانوا لي بري موان شير وتكون دائما مستف مخربق شويه ماشي مستف مزيان. الاخر كتكون مستف احسن. دونك دابا ديجا ما دايرينش شي صوت. دونك لي بري سون با انتريسون دو تو. سينون هنايا مورايا في لا رو فوالا. دونك هنايا في دونك الفوق كاين مونغو عاد حلبون عاد حيت شحال ما جيت. دونك حل في لو كوان ان غران ماغازان فيه 2 étages pour femmes et un pour enfants et un pour sport et intimity. هذيك زوين. جوست دوفون كاين ان ماغازان ديال ستراديفاريوس. بون هاجي حد لهنا عاد دابا عاد فين وصلت. En fait, ce qu'il y a, donc, là, je suis dans la vidéo. Donc, il y a des barrières. Donc, je dis que les barrières, en fait, donc, nous, ça y est, un carnaval. Donc, ils disent un carnaval. C'est ça? Sérénade. C'est ça, sérénade.
بون سي سا دونك هو جو كخوا اي كخوا دونك هما اللي كاينين تما دونك كيديروا لي كلور اي تو المهم كيدوزو المهم غيدوز نورمالمون مع 7 ونص صافي حنايا باقي ما تغدينا ملي فطرنا في الصباح 9 دو ماتان ولا 8h30 دونك دابا حنا صفالين بجوج ما قديناش نبقاو اي دونك دابا غنمشيو ناكلو دونك سي واحد لو ريستو سي با ريستو المهم سناك ريستو دونك كاين مور ماكدو en fait c'est un truc halal donc عنده des sandwichs poulet ou des hamburgers et tout وشنو اخر و 99 صفيغه و جي بري ان اوتر كولي ما ديرش علاش عليه مشى هكا فوالا جي بري celui là voilà c'est celui là que j'ai pris ريستو باش ناكلو فيه سوف كو حنا قربنا بقينا سرادو دوكو مشينا لهداك ماكدو قبالتو بون كاملين خدينا فيه وفيش صغيور حنا كاع حنا كيبان لنا بان هذا حل دونك سالينا في الماكله ودابا رجعنا عاوتاني لهذا دونك هو داك كيدير دو لانتيور دونك رجعنا عاوتاني خدينا دي ساندويتش بوري Maintenant on est à Eroski, donc là c'est la salle de l'escalator. Qu'est-ce que je voulais dire? Donc pour le matinée, donc il y a le courte anglais, sauf que هذا ديال هنايا ماشي courte. En fait c'est écrit centro de oportunidad. Donc سميتو centro de oportunidad, c'est parce que فيه en fait ملي كتدخلو كتلقى غير الحوايج مستويين c'est juste انهم داكشي اللي كيكون في لي ماغازان اخرين دونك سي دي سولد اي تو بون باش ديال الكاميرا دونك سي دي سولد سي دي فان سيزون دي فان سيري ديال نو ديال لي تروك اللي كيتباعو تما لو دوزيام تروك شنو صحيح كنت باغي نقول ديكاتلون كاين دونك كاين ديكاتلون هنايا شحال هادي ما كانش ولا كانوا ما كناش عارفينو بون ان توكا عاد بان بعد هما لي تروك اللي عقلت عليهم سينون دونك هذا دونك كاين انسايد كاين بيرشكا ستراديفاروس مونغو ما كاينش كاين شانا كاين اويشو دو ماغازان pour enfants كاين ليفتيز oui je vais vous montrer Et il est 22h, on est fatigué, donc les magasins شدوا derrière, voilà. دونك كلشي شد. انا بعدا في ملاوي ملي دخلت قبيله لقيت نيكس جربت واحد الكلوز ما لقيتش بزاف ديال لي كولور نتاع كنت باغيه لي مات مي يافي دو كولور واحد ان نود اللي في ملاوي ما جاش باين وهذا ان كوراي حتى هو ما جاش باين دونك هنايا كيشد 22h كنا اولين هذا النهار زعما غنفيقو بكري وغنخرجو بكري وغنخرجو بكري باش نرجعو للفاس بكري
sauf que غادي نباتوا ليله هنايا وغدا ان شاء الله غادي نهبطوا. دونك جيسبر انهم يكونوا بانوا لكم دي بون بلان مهم يكونوا في لي سول bien sûr. Et écoute, ce petit vlog vous a plu. Donc, c'était filmé suite à une demande. Et je vous dis à très bientôt.